السلام عليكم الشباب. اليوم جينا غنناقشوا لكم واحد الموضوع ديال الشطيح والرديح، موازين طاجين، ما نعرف سميت جد باباه. المهم هو دوك صحاب تيكسوي اها تيكسوي الايكي ولا ما نعرف. انا واحد القضية اللي مبغيتش تدخل ليا لبالي دابا، الشباب المغربي ولا ماشي كامل ولكن بعض الفئة منه، قال لك باغي يعيش بعقلية قاوريه ويدخل الجنه. انت كيدير ليه؟ واش باغي تضرب طانكه في الودن هنا و piercing هنا وتزاليه مع راساتك، وملي تموت تدخل الجنه؟ الجنة محلولة لك، خاصك تعمل لها والعمل يكون صالح. دزنا القضيه، اراك نشوفوا مهرجان موازين. دابا سيدي حنا شاكيري كيجيبوا لنا 500 مليون، ما هي حتى فنان، راسها صفر بحال العنصله، ولا يجيبوا لك بسي غنديك الكانكا ستايل 1.5 مليار، والفقير حنا عندنا باقي ياكل الدق. نهار مرض عندنا شي فنان مغربي بداو باركين عليه، وكان الفنان صالحا ومات فقيرا، وديك الساعة جمعوا ليه 500 مليون. ثم لاش نجيبوا البراني يشطح لينا ويردي علينا وديك الساعة ونعطيه hop جات معاه. هي واحد القضية مزيانه، كيترفحوا صحاب الزريعه، كاوكا لاباني بولو، كيدوروا مصيري في هذاك النهار. اي يوم اللي مشيو عيدوا الشهر يتكاو على المواطن بوراقي ديال الضو 250 درهم 300 درهم كتجي زايده. وفينا هو ديك الساعة مهرجان موازين ونوضوا حنا نتلاقطوا، لا وكانوا لنا فلوسنا وكانوا لنا رزقنا، وحتى النهار الاول ما تمشيش. حتى المهرجان كتحضر ليه 4 المليون ديال البشر، مليون كتخلص 600 درهم حقا باغي تحضر ال VIP، وضرب مليون في 600 درهم شحال غتعطيك؟ اه ديما ديك 600 درهم ما نتعاونوا بها مع بعضياتنا، ولا ملي وقف عليك الفقير ولا شي واحد كيطلب جبد ليه 10 ريال وتبعصص، والله الا هي اللي كاينه قرتونا، وتلوح ليه ديك 10 ريال. ومهرجان موازين تخلص ticket ب 600 درهم، الغبرة تضرب فيك وواقف باش تشوف شاكيرو جينيفر لوبيز تشطح لك وتغني لك الزام نام نام او او وكا وكا. اي هادشي اللي تسالونا حنا المغاربه، عمرنا ما غنضامنوا ولا نكونوا يد وحده. حنا باقا عندنا ديك العقلية ديال الشلح ضارب مع العروبي والعروبي ضارب مع الريفي والريفي ما يحمل الصحراوي. كيفاش غادي نزيدوا لقدام؟ وملي كتلوح شي فيديو نوضوا على دوك الدراري قاريين باقي عروبي باقي متخلف حامض. ورينا حتى القاري يدير لينا شي حاجه. انا خاصني نولي قاري واعي منين نوقف معاك في مهرجان موازين ونبدا نشطح مغرب الثقافات، راه مغرب السيزيدك تمام. جمعية المغرب الثقافات اللي خاسرة 12 مليون ولا 16 مليون باش تجيب لنا فني ولا فنانه. ملي ما تصيبنا القوادس ديال الزبل كحل القادوس الحار، دخلنا الضوء العروبيه، دخلنا شقرينا كحل، تجيبوا لنا الفنانة موحشين بجدهم، ما عندنا يداورونا. ويقول لك لا جبنا 750 فنان مغربي. اي 750 فنان مغربي كل واحد عاطينه فيه 20000 ريال، والفنان الاجنبي عاطينه مليار. ها كاينه الهضرة ولا ما كايناش؟ انا عارف راسي غندير فيديو وينوضوا لك شي وحدين يقول لك لا وانت اش قربك لهادشي وانت اش عرفك هادشي. وخير دليل على هذا هو ما لحت 16 اللي قلت لهم واش نتوما مع ولا ضد موازين، نقص واحد اش كاتب؟ التائب لله. والتسوقك هذا عتائب لله وقال لك تسوقك، ما هو ماجوسي ما هو يهودي. دابا عا بيني وبينكم الشباب، لا جبنا السديسي ولا جبنا ها ماهر المعاقل وحطيناه في la scène في الرباط غيجمع ليه 4 المليون، يعني بلي مين تسوق لي شي واحد قران ما لنا في موت ما لنا في عزوق، حيت كلام الله ما نحبوش. ولا جات شاكيرا جينيفر لوبيز غنيك oh sexy lady، ناري كتلقى طيح اكثر من نيض. وهذا اللي كيكتب لك ال commentaire فيها سطر ولا ما عرفت صفحة، يجبد لك فيها الاحاديث وجبد لك فيها الاقوال الشعرية ومستدل لك ما نعرف شناهي. ونهار كيجي الموازين كتلقاه مسمر هو الاول داير بحال مسمار الكيف، شاري جوج يطرو ديال الماحيه وواقف، ناري تنوض الليلة نرول ها الليلة نوضها، والله ينوضها في بوك النيت باغا تنوضها ترولنا. هادشي علاش حاضر مهرجان الموازين كارثة كاع على يا اخي لطيف. هربت لا هربتي منه ما غاديش تفرج فيه. نقول لك في هذوك الاذاعات الموسخات عندنا، هو دوك الاذاعات تا محريره محريره، عن نهار الجمعة مع 12 تلقاهم جايبين لك صلاة الجمعه، او بالليل جايبين لك القصير. ومال حبيبي مالو مال تغير حاله القفطان المغربي. قال لك اول مرة كنشوف قفطان مغربي مصمم واحد سميتو ماريو، قفطان مغربي مع garçon كحل كيدير ليه الله اعلم. تفهم تسطات. وقال لك لا الحضارة حنا بغينا نزيدو المغرب قدام. وكيفاش غنزيدو المغرب قدام؟ وتصور شي مرة تكون معروضة في العروبية والعرس فيه الهواريات وما ادراك ما العروبيه، راه اكبر الاكراد هما العروبيه، وتجي لي وحده لابسه قفطان ب garçon maillot كحل كحل كي غدير لي؟ واش تخرج من ذاك العرس ولا ما تخرجش؟ زنادقة هذوك كيطبقوا هذيك المقولة ديال من وراء العشاء افعل ما تشاء. بالصباح نديروا لك القران وصلاة الظاهرة، وبالعشيه نديروا لكم الحبيبي مالو. وذاك سعد المكرزه تا هو صاحبو راجل مدور بيه رباعي ديال العيالات مقرصنا تا هما شطحوا عليه. او الحضارة تاش من حضارة ولا نمكحل. وعجبتني دريه وحده اللي ناضت هضرات في هذا الموضوع، هي ديك نفيسة الهواري بنت الشمال، احسن من الرجال اللي كاع عندهم moustache وقلت الخط ديال النفحه وما قال والو. يكتب لك عارف les commentaires: نعم اخي، لقد فعلت وتركت وانت تسب وتشتم. تاع نوض سب وشتم، عبان ليا عنوض سب وشتم شي ظاهره معينه، ما بقاش مخزون ليا ورا الشاشات وتصايفط ليا باغي تطيح قدام الدريات باش تاجوتيك في الفيسبوك ولا تدخلك من اليوتيوب ولا ما نعرف. دير شي حاجه، نتوما جهدوا، ديروا شي حاجه. نتوما حنا ما في الفيسبوك واليوتيوب حنا راه ضد ونقاطع وحنا المهرجانات الفاسده، وملي يجي المهرجان تلقى 70,000 واحد مستفى قدام عباد الله. رغم التخرميز ديال الخاويات هذي ويقولوا واش دولة شفرتنا، واحد الدولة فعلت لينا. ترى حنا باغيين الشفرة، حنا باغيين الشفرة تبقى بيناتنا. التطور قال لك، لا التزمر، فين كاين التطور؟ قماقم كي دايرين الصباح. بو شعب.